لقيت ماق، هذا مكان في حياتي لقيت غير ماق، كاش لا صدقه لا والو. مرحبا بكم مشاهدينا، اليوم في برنامج من المجتمع نزلنا إلى الشارع الجزائري وسقسينا المواطنين هل الصداقة مازال كاينة في وقتنا ولا لا. تابعوا معنا شوفوا كيفاش كانت إجاباتهم. كاين بصح ماشي بزاف، كاين غير واحد، toujours تلقى واحد ولا ما تلقاش كاع، parce que في الوقت هذا اللي رانا فيه ما كاش كاع صحبه. صاحبك جيبك، لا ماشي هذا صاحبي هكا. تسمى انا صاحبك هكا، تسمى سمحت فيا. ايوا ما يجيش على بالي، انا على بالي كاع كون نعيط له ما غاديش يجي. لا خاش يلعبها لك لا هي في صوالحه منها ولا يقول لك ما كانش. ماشي صح، صاحبك جيبك اختي، صاحبك جيبك، عندك ايبيزا تسوى ايبيزا، امك ثم امك ثم امك ثم ابوك ثم الام هي تجي الاولى. لقيت ماق، هذا مكان في حياتي لقيت غير ماق، كاش لا صدقه لا والو، كان لا خوك لا ما كان حتى واحد في هذا البلاد، لقيت غير ميمتي، هذا مكان ما لقيت غير ماق، ما لقيت والله ما لقيت حتى واحد، لقيت غير ميمتي، هذا مكان كاش كاع اللي سامع بيا، لقيت غير ميمتي. نأمن واه، نأمن كاينه في الوقت واه، كاين وكاين بصح ماشي بزاف، شوية ما عنديش نقول لك. احكي لي على تجربه صارت معك الصديق، لقيتها في وقت الشدة ولا لقيتها؟ ماشي بزاف. احكي لي على تجربه عشتها، يعني سحقيت واحد عيط لك قال راني مسحقك، سحقيت دراهم. شو من صحابي كاع لقيت واحد زوج، هذا مكان ما الاخرين شو غير تاع مصلحة وسين وقف معايا واحد من الناس، ها هو انا معايا خليفة، انا عيط له. oui كاينه، oui bon كاين اللي لقيتهم وكاين اللي لقاوني. احكي لنا على تجربه صرات لك. bon شوفي انا تجربه تاع لقاوني ولقيتهم ما نحبش نديتاي فيها parce que بالك شغل حاجة بيناتنا، mais vraiment انا لقيتهم. bon كنت بحب واحد la période وين كنت vraiment محتاجه باش نديماري un projet، ولقيت une amie اللي وقفت معايا تاع الصح، والحمد لله يا ربي. كنقول لك دروك عيطي لها في التليفون ولا هاني مسحقيه؟ هادي la même نعيطوا لها معليش. الو الو oui طبيبه ça va كي مليحة؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله يا ربي الحمد لله. شاكي دايرة فيها؟ مانيش خدامه وانتيا؟ راني في cabinet كالعادة. OK. حبيت نقول لك عفسه، راني محتاجتك في حاجة en urgence. قولي. ما باليش عباك بلي راني في وهران راني بعيدة، عباك راني خلاصوا لي كاع دراهم. اذا تبعتي لي 3 مليون. نبعث لك شحال حبيتي؟ شحال حبيت؟ 3 مليون برك. تبعتيها لي غدوه؟ تبعتي لي CCP تاعك ولا مانيش عارفه. d'accord. ونبعثها لك غدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله الصباح يا اخي. ايه. يعطيك الصحة. bon شوفي اسيا راكي جستي في expérience. ما نقولكش لا. على بالي ما تقوليش لا، بصح راكي جستي في expérience، رانا دايرينها واحد la chaîne هنايا تاع واسمها شباب DZ، قال لك اذا تامنوا ب l'amitié et tout، finalement راكي جستي فيها، يعطيك الصحة. merci beaucoup اسيا، يعطيك الصحة. ربي يحفظك. merci bye bye. يعطيك. نرفده في كلش، مرض ولا قرح ولا اي حاجة bien sûr نرفده، علاش صاحبي باطل ولا جاري ولا فاميلتي. صح كاين اللي تلاقيتها كاين اللي ما تلاقيتهاش، بصح من الظروف تاعها، على خاطر تعرف هذا الوقت كي راه داير، كل واحد يحسن عاونه، كاين اللي عنده مرض، كاين اللي عنده بنيان، كاين اللي عنده امورات نفسانيه لروحه ما يقدرش يعاون، لا غالب ما يقدرش يمدله. صديق مقرب ليك وتعرفه بلي لو كان طلبه في اي حاجة. كاين كاين. ايه نعيطوا لها نشوف خبر. حقا كانوا خسرنا 5 ملايين. هم بالله راه خالص اليوم راه بالله. هذا صاحبي محمد شاطر، انسان مولا خير هذا، وكان نقول له باللي كاين واحد مريض هنا ولا خاص عملية ولا يجيب له الدراهم. شوف واحد اخر ربي. السلام عليكم. اهلا ابراهيم، كي راك خويا؟ ça va شوية؟ لاباس وانت؟ والله الله غاية الحمد لله. الحمد لله لاباس. لاباس الحمد لله يا ربي. اودي راه صار لي واحد ال problème غير سكت. واش عندك؟ والله العظيم راه صار لي واحد ال problème وراه خاصني مليون في ذات الساعة نجي عندك حتى للدار. قلت لك راه خاصني مليون في ذات الساعة نجي عندك حتى للدار، غدوه نجبد نمدهم لك. قلت لك راه خاصني مليون غدوه ان شاء الله نمدها لك. اودي يا سيدي انا ما انا بالك انا راه عندي الاخرين كيقلعوا لي direct من الخلصة. هم ينحوا لك من الخلصة؟ voilà ينحوا لي من الخلصة اللي دايرة الاخرى هذيك الاخرى. راني مزير ابراهيم، غدوه نجبد نجيبها لك، انا نجي ندير ضروه وغدوه نجيبها لك، الصباح على 9 نكون عندك فما في la poste. قلت لك غدوه الصباح انا نجبد نمدها لك، غير عندي urgent ما قديش ناكل نمشي نجبد الدراهم. بصح غدوه ان شاء الله الصباح نجي عندك تما ونجبد ونمد لك، غير ما جبدتش اليوم. اليوم عشية راني محتاجه urgent. صح. هيا نجيك. هيا صح هيا الله يحفظك، غدوه ان شاء الله نردها لك. هيا الله يسترك. يوم واحد. لا هذا اشتراه من 2003. لا هذا راه داير crédit bancaire، على بالي داير crédit bancaire وكاع، فهمتيني؟ كون قلت له قبل ممكن ما يديرش حساباته هو يخلص اليوم، راكي فاهمه اختي؟ بصح هذا نعرفه من 2003 10 ويمد لي، على بالي بلي يمد لي كي يكون عنده، خاطر ديت من عنده، والاول اللي ما رفدش عليا يقول له محمد شاطر، زعما كون نقول له بلي واحد راه مريض هنا يجي يضروك. تأمني بالصداقه ولا لا؟ ما بقاش صحبه في هذا الوقت كاع. والو. حقيتي كاع صاحبتك وقت الشدة ولا زعما لقيتها وما لقيتهاش. احكي لنا على تجربه مع صديقه. شغل كنت مريضه وكان عندي قرايه، ايا جات زعما هكاك كيفاهمك، شغل هي عاونتني في القراية، كتبت لي بزاف صوالح، ايا لقيتها mais ماشي صحبه، ماشي صحبه. لا مكاش ثقة، مكاش كاع لامان، مكاش confiance كاع. est-ce que تامن ب l'amitié ولا لا؟ نامن بها هو. كاينه في الوقت هذا؟ كاينه 50%. كاينه 50%. عندك صحابك لقيتهم في وقت الشدة؟ كاين واه bien sûr، كاين اللي خدموا معايا لقيتهم في وقت الشدة، وكاين اللي كانوا بعاد عليا ولقيتهم في وقت الشدة، وبصح اللي ما لقيتهمش في وقت الشدة هما اللي اقرب مني، فاميليا وهاد الصوالح. الصداقة كاين الاحباب اللي كاينين، ça existe، هاد الصداقة ça existe، surtout في بلادنا كاين. يعني استحقيت دراهم؟ واستحقيت دراهم ولقيت الناس ومدوا لي وكثر خيرهم وبارك الله فيهم والله يكثر من بحالهم. صح لو كان دروك نقول لك عيط لواحد من هاد الصحاب وتقول له بلي راني مسحق دراهم ولا، وشوفوا ردة الفعل تاعه كيفاش تكون. شوف ماشي ما عنديش عندي les unités، ما عنديش les unités، problème في les unités، mais نديرها. كاين واحد ماشي بعيد عليا هنا، كون نقول له دروك خصني دراهم يقول لي اروح مرحبا. صح لو كان نعطيك هنا تعيط له. ثم حرشتيني هنا على بالك، ثم طيحتيني في moment un peu difficile. نعطيك تعيط له وهضر معاه ولا راني مسحق؟ نعطيك؟ لا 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 والله ماشي قضية تاع les unités، c'est vrai problème دوك ندير لك ما كاش les unités، مازال ما عمرش راني طالع من الخدمة ياك، بصح je sais باللي كاين بصح ما دروك تقولي لي dernièrement هذا السيد وقف معايا وقف تاع كبار. Bon l'amitié في هذا الوقت je pense pas ما نامنش بها، parce que صراو لي بزاف حفايس هكا. Déjà دروك نعرف واحد راه يعاود في الباك تاعو mais راه مخبي عليا ما على باليش علاه. شغل l'amitié تاع هذا الوقت راهي بالمواقف من الاخر، والله تصيبي هكا يقول لك تا صاحبي انت l'ami proche تاعي، mais مع تساليك شغل يبدا يدير واحد الحفايس incroyables. Bon الحمد لله jusqu'à le moment ما صراتليش زعما هكا حاجة وين خلاتني زعما كنكون كيما يقولوا بالعربية في اشد الحاجة زعما l'ami proche، mais. Mais je pense que زعما كي لا كتب ربي وطاحت بيا راح نلقى زعما اللي يرفدني. كاين ان شاء الله كاين. عندي des proches عليا mais بعاد، ماهمش في نفس la région اللي نسكن انا، شغل بعاد عليا هكا online friends كيما يقولوا ب l'anglais كيما هكا. واه. صح كان نقول لك دروك عيط لك التليفون واحد من صحابك اللي تعرفهم اللي يوقف معاك، نقول له راني نتحرك دراهم en urgence، اذا تقدر تعاوني. Bon ما شكيتش بلي يقدروا يعاونوني دروك هكايا، واه ما شكيتش. ما كاش اللي يوقف معاك؟ ما كاش هكا، شوفي كي شغل يكون معايا في des côtés، mais هذا ال côté تاع الدراهم كاع ما شكيتش لا. Normal زعما كاين des amis هكاك شغل plus proches ليا، زعما نحس بلي comme des frères، c'est pas des amis، فاهمه؟ وكاينين اللي ما non، شغل هكا contact معاهم normal، نجمعوا نقصروا شغل تاع وقت وصاي جوز. صارت لك كاش تجربه وين حقيت واحد في الشده؟ صراو لي بزاف des expériences هكا بصح. احكي لنا على كيفاه؟ وين واحد لقيته في وقت الشده وين ما لقيته. واه كاين بزاف des amis زعما هكا نكون des problèmes familiaux ولا في الدار ولا نقولها الو وين راك نجي عندك نبات كي حاصيه، هذا ما يقول لي واه معليش اروح مرحبا، هذه هي زعما. واه. لاستعمال نغمة Algérie اضغط على 1، لاستعمال نغمة الامتنان اضغط على 2. معا لنحمي أنفسنا ضد فيروس كورونا، للحصول على التعليمات الوقائية. واه ايوب، كي دايرة غاية؟ الحمد لله. قل لي نجي عندك اليوم نبات؟ ايه. نجي. ارواح.